سلام البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ نتمنى تكونوا في صحة جيدة. اليوم صايبت كسكسو بسبع خضاري، بخضيره متنوعه، الفول، القريعه الخضراء والحمراء واللفت وكل شيء، كاع جميع الخضر مفيدة وصحية في هذا البرد. كيف ما كتشوفوا هنا التفويره، درت التفويره الثانية، جا غزال كسكسو صراحة ما شهيتكم فيه. وكنخلي المريقه ديالي كتختار بشوية بشوية على نار هادية باش المرقه ما تجيش جارية، كنخليها كتختار. مازال بغيتو البنات المقادير ديال الكسكسو قولوا لي في les commentaires، نحضروا معكم خطوة بخطوة. ايوا ونتمنى تكونوا كيعجبكم les vidéos اللي كنحط وتشجعوني. ما تنساوش البنات ديروا معكم like وديروا abonner وتخليو ليا commentaire تحت من la vidéo. Et voilà البنات الكسكسو كيفاش كيجي غزال بالخضيره منوعة وخضيره سخونة ديال هذا البرد، ما شهيتكم فيه الصراحة. ونتمناو تكونوا يعجبكم la vidéo ديالي ونخليكم على خير البنات، تهلاو ليا في راسكم.